تأمل معكم في إنجيل يوحنا الأصحاح 10. في هذا الأصحاح الرب يتكلم عن نفسه ويقول: أنا هو الراعي الصالح. لقب عظيم يناسب حالتنا. لقب ده يناسبني ويناسبك ويناسبك. ليه؟ لأن ده معناه إن إحنا خراف، والخروف أقل حيوان يستطيع أن يستقل بنفسه. خروف بدون شخص يضيع، لأنه ما عندهوش ذكاء. من أغبى الحيوانات الخرفان. فالرب لما يقول عنه راعي ده لقب يناسبني، لأن أنا كتير شيطان ممكن يغلبني، كتير ما بعرفش أمشي. أنا محتاج راعي لأني شايف نفسي مثل الخروف. الناس يقول كده الكتاب: منا كل واحد إلى طريقه، يعني تشتتوا، كل واحد ماشي في السكة وتايه. قد إيه إحنا ضعفاء، وقد إيه إحنا بنتوه، وقد إيه إحنا ما بنعرفش نحافظ على أنفسنا. عشان كده الخروف صورة حقيقية لينا، وبالتالي لقب الرب الراعي يناسب الضعف اللي احنا فيه. لأن الخروف بدون الراعي يتوه، الخروف بالراعي ينجح. الخروف بدون الراعي يتصرف بغباء. الخروف يمشي وراء الراعي يتصرف ويسلك من النجاح إلى نجاح. أنت تحتاج إلى الراعي لأنك أنت مثل الخروف. هذا اللقب يناسب حالتي وحالتك. نحن من غير الرب هنضيع زي الخرفان بالظبط. شت وتضل وتمشي في حتت مليانة شوك وتتجرح. بدون الراعي نؤذي أنفسنا. أنت محتاج راعي. وشيء عظيم أن يبقى الراعي ده هو من أحبك، من أسلم نفسه لأجلك. الرب يتكلم عن نفسه أنه الراعي، وبيقدم لنا يوحنا 10 حقائق تمس القلب، تحرك المشاعر. حقائق، كلمة حقائق يعني حقائق. أنا هو الراعي الصالح، والراعي الصالح يبذل نفسه عن الخراف، يعني ضحي عشانك. أنا خروف بس الراعي بتاعي مستعد أن يضحي من أجلي. وحط قدامك صورتين. الصورة الأولى من سفر التكوين، كلمات قالها يعقوب. يعقوب كان راعي، ولكن يتحدث ويقول انه ما كانش ناجح 100% انه يحمي الخراف. تكوين 31. احيانا كان الحيوانات الشرسة تنتصر وتقتل من الغنم اللي برعاه. عشان كده هنا بيقول في تكوين 31 آية 39: فريسة
أنا كنت أخسرها. يعني لما كان بيرعى الغنم بتاع لابان، لما حيوان يقتل خروف عنده كان هو اللي بيدفع ثمنه، بس ده معناه انه لم يكن ناجحا 100%. وكان مش بس الحيوانات كانت بتنجح احيانا، الذئاب كانت بتنجح احيانا في انها تفترس بعض الخراف. اللصوص ايضا كانوا ينجحون احيانا. مسروقة النهار او مسروقة الليل، رغم انه كان مجتهد جدا، كنت في النهار يأكلني الحر اي 40، وفي الليل في هذه المنطقة بيبقى فيه تلج، وفي الليل الجليد. رغم انه كان مجتهد وطار نومي من عيني، كان مجتهد يعقوب، ولكن مع هذا نجاحه لم يكن 100%. كان في خراف بتتقتل، وكان في خراف بتسرق في النهار وأيضا في الليل، أو في الليل اللص يبقى عنده فرصة أكتر، بس مش في الليل بس، وحتى في النهار. تكوين 31. أعمل مقارنة مع تكوين 31 ومع صموئيل الأول. قال داود لشاول، يعقوب كان راعي وداود كان راعي. قال داود لشاول، كان عبدك يرعى لأبيه، وفي ذلك الوقت اللي كان بيرعى كان الابن الأصغر. يعني مهمة الرعاية كانت تعطى للابن الأصغر، ولو ما فيش غير ابن واحد كانت تعطى للبنات. زي في قصة موسى، كان الابن الأصغر ده الابن رقم كام؟ 8. تقول لي طب ليه الملاحظة دي؟ أقول لك الرب عشان يرعاك أخلى نفسه، يعني اشتغل الشغلة التي في ذلك الوقت في العهد القديم مخصصة للابن الأصغر. داود كان الابن الأصغر، وعشان كده كان هو اللي بيتولى رعاية الغنم. قال داود لشاول الملك، كان عبدك يرعى لأبيه غنما، فجاء أسد مع دب وأخذ شاة من القطيع، فخرجت وراءه وقتلته، وأنقذت هذه الشاة، هذا الخروف الصغير، من فمه، ولما قام علي أمسكته وضربته فقتلته. قتل عبدك الأسد والدب جميعا. مع يعقوب بتلاقي نجاح غير كامل، مع داود ترى النجاح برغم الخطورة، برغم وجود أسد، برغم وجود دب. الرب يسوع بيرعاك، لكن مش زي يعقوب. صورة الرب الراعي تجدها هنا في داود.
ان الرب بيحبك جدا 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 ويضمن سلامتك في النهار وفي الليل. لا تضربك الشمس في النهار ولا القمر في الليل. الخروف ضعيف جدا ما يقدرش يحمي نفسه، وانا وانت وانتي كذلك. لكن ثقتنا في الراعي انه الراعي الامين الصالح الذي يحفظنا في النهار، الذي يحفظنا في الليل. الراعي زي كده داود خاطر بحياته، وعمل كده لما لقي الأسد جاي عشان يؤذي بقى مش خراف شعب الرب. اللي عملوا مع الأسد عملوا مع جليات الأسد الأخضر، وواجه الأسد الأخضر كراعي يريد أن ينقذ هذه الخراف، وعشان كده استخدم المقلاع. المقلاع ده كان أحد الأدوات التي يستخدمها الرعاة في ذلك الوقت. الآلة اللي كان بيستخدمها في حماية الغنم استخدمها في مواجهة جليات. عنده قلب، تقدر تسميه قلب الراعي. اللي عمله داود ما هو إلا صورة ضعيفة وباهتة للي بيعمله الرب معايا ومعاك ومعاكي.